خضوع حماس الكرام. حماس: لا نزال ننتظر رد إسرائيل على المقترح الذي قدمه الوسطاء لنا ووافقنا عليه مع الفصائل الفلسطينية في 18 أغسطس الماضي. حماس: الحركة تجدد التأكيد على استعدادها للذهاب إلى صفقة شاملة يتم بموجبها إطلاق سراح جميع المحتجزين مقابل عدد متفق عليه من الأسرى الفلسطينيين. حماس: نطالب باتفاق ينهي الحرب على قطاع غزة وانسحاب كافة قوات الاحتلال من كامل القطاع وفتح المعابر لإدخال احتياجات القطاع كافة وبدء عملية الإعمار. حماس: الحركة تؤكد على موافقتها لتشكيل إدارة وطنية مستقلة من التكنوقراط لإدارة شؤون قطاع غزة كافة وتحمل مسؤولياتها فوراً في كل المجالات. مكتب نتنياهو: يمكن أن تنتهي الحرب فوراً بشرط إطلاق سراح جميع المحتجزين ونزع سلاح حماس وتجريد قطاع غزة من السلاح. مكتب نتنياهو: إعلان حماس استعدادها لإبرام الصفقة الشاملة تتضمن إطلاق سراح جميع الرهائن الإسرائيليين مجرد مناورة دعائية، والحرب لن تنتهي إلا بتحقيق شروط تل أبيب الخمسة. نتنياهو: المتظاهرون يغلقون الطرق ويشعلون الحرائق ويهددون بقتله. وزير الدفاع الإسرائيلي: حماس ستدرك قريباً أن عليها الاختيار بين قبول شروطنا أو أن تصبح غزة مثل رفح وبيت حانون. أكسيوس عن مصدرين: وايتكوف يعتقد أن ضم الضفة سيعيق قدرة واشنطن على العمل مع العرب على خطة لما بعد حرب غزة. إسرائيل هيوم: نتنياهو يسحب موضوع بحث فرض السيادة على الضفة من جلسة الغد التشاورية بسبب ضغط أمريكي. إعلام إسرائيلي: نتنياهو ترأس اجتماعاً مع مسؤولين من الموساد لبحث تهجير سكان غزة. إعلام إسرائيلي: الموساد لديه شكوك كثيرة في إمكانية نجاح خطة تهجير سكان غزة. وزير التراث الإسرائيلي: هزيمة حماس الحل الوحيد لإعادة المحتجزين في قطاع غزة. محللون إسرائيليون: حماس لن تستسلم واحتلال مدينة غزة سيكلف مقتل 100 جندي. الجيش الإسرائيلي: صاروخ أطلق من اليمن سقط في منطقة مفتوحة خارج إسرائيل. زعيم حزب إسرائيل بيتنا أفيغدور ليبرمان: نحن في حالة انهيار سياسي وإسرائيل أصبحت منبوذة. زعيم حزب إسرائيل بيتنا أفيغدور ليبرمان: لا توجد أي إدارة للحرب في غزة وحكومة نتنياهو تفكر فقط في بقائها في السلطة. زعيم حزب إسرائيل بيتنا ليبرمان: مشكلة حكومة نتنياهو أن الاعتبارات السياسية تتفوق دائما على الأمن. مصدر قيادي في كتائب القسام: نطلق سلسلة عمليات عصا موسى رداً على عملية عربات جدعون 2. اشترك في قناتنا ليصلك كل جديد. شبكة نيوز الإخبارية، نحن أفضل تلخيصاً للخبر.